السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة الريد نت. لا تنسى الاشتراك والإعجاب بالفيديو ليصلك جديدنا. تغيرا، لكن في الواقع في هذا الواقع الحالي هذا لا أعتقد أنه سيكون انفراج في القريب العاجل، لأن ما يحدث حاليا هو أنا ما راني نسميه في هذه الأيام الأخيرة سميته هدوء يسبق عاصفة. للأسف منسوب التوتر زاد خصوصا خلال هذه الأشهر الماضية، ويبدو أن النظام الحكم في الجزائر ما راش يتسم، فقد الحكمة وفقد الرزانة اللي رغم يعني الجيل الثورة اللي كانت عنده الشرعية الثورية في الحكم تاع حكم الجزائر إلى غاية نهاية حكم بوتفليقة، كانوا أومو يجيروا شوية لا تونسيون، لكن يبدو هؤلاء الآن القائمون على الحكم في الوطن في البلاد راهم ما راش عندهم ديك الرزانة، ما راهمش يتصرفوا بالحكمة اللي تحمي بالأساس تحمي الجزائر، لأن التهور هو خطر على الجزائر بالدرجة الأولى، خطر على بلادنا على نقيض من ذلك. وللأمانة وما هيش قضية أنني أنا مقيم في المغرب مثلا، يعني هذه حقيقة. هناك حكمة من طرف القيادة العليا في المملكة تجاه تدبير العلاقات مع المغرب رغم كل ما حدث، لكن الملك محمد السادس على الخصوص خصوصا في الخطاب نتاعه الأخير في عيد العرش راهن على الشعب الجزائري وقال باللي احنا البلاد المغرب عمره ما يجي الشر من عنده تجاه الجزائر. الواقع أليم حاليا بكل صراحة، ما نعيشه حاليا هو مؤسف وهو كان متوقع. علاش؟ لأن المشكل أساسه هو وجود أزمة حكم في الجزائر، والنظام الحالي راح يعاني وراح يبحث على هذه الشرعية المفقودة التي انتهت مع آخر واحد كان يشكل الشرعية الثورية. الآن هذول اللي راهم يحكموا راه عندهم مشكل تاع شرعية. أنا نظن، وهذا حسب وجهة النظر نتاعي، بقاء هؤلاء اللي راهم حاليا يسيروا هذا الملف تاع العلاقات مع المغرب في الحكم، بقائهم غادي يأزم الوضع. احنا دائما نطالبوا باسقاط النظام وتغيير النظام عبر ماهوش تغيير الاشخاص، لكن بعض الرموز اللي راهم في النظام حاليا راهم حابين التصعيد، لانهم عندهم واحد القناعه بان التصعيد مع المغرب غادي يعزز الجبهه الداخليه، وهذه الفرضيه الخاطئه اللي راهم يديروا فيها غادي كما يقولوا نضروا منها احنا كبلد. انا لا اتوقع وجود انفراج في القريب العاجل طالما هؤلاء الرموز تاع نظام الحكم في الجزائر باقين في الحكم. لكن اذا وقع تغيير حتى داخل النظام، لان احنا نشدو تغيير النظام بالاساس، لكن هناك احتمال يوقع تغيير داخل النظام في القريب. اذا وقع هذاك التغيير وسيطر على الحكم جناح عنده نظره واحده اخرى، نقدروا نتفاداو هذا التصعيد، ونقدروا نتفاداو الدخول مثلا في حرب. النظام هذا راه يحضر دي زيتاب سيناريوهات حاليا من اجل التصعيد اكثر، وذلك دائما كما قلت لك في اطار في اقتناعه بتعزيز الجبهه الداخليه. راهم يفكروا كيفاش يخلقوا المشكل اللي يقيموا عليه الحجه ويبينوا للشعب، يقولوا لهم لانهم لحد الان ما قدروش يبينوا ويثبتوا على المغرب على انه يعتدي على الجزائر. واش داروا مؤخرا؟ راكم شفتوا الحادث اللي وقع على الحدود، قال اعتداء ارهابي. راهم حابين يلصقوا تهمه الارهاب بانه بالمغرب على المناطق الحدوديه بعد ما فشلوا في اثبات ذلك على مستوى منطقه القبائل. ولكن النظام قبل 60 عام استفاد من المناوشه مع المغرب. علاش؟ لان في 63 في 63 لولا حرب الرمال ما كانوش قادرين يوقفوا التمرد اللي كان واقع في منطقه القبائل، هذاك التمرد اللي كان رافض للنظام بنبله انذاك. اذا النظام في العقيده نتاعو ترسيخ المغرب كبلد عدو بالنسبه ليه غادي يجيب اجماع على المستوى الداخلي. هذه هي الغايه نتاع النظام كي يدخل في مناوشات وحرب مع المغرب غادي يزيد بالنسبه ليه غادي يقوي الالتفاف نتاع الشعب حول مؤسسات الدوله اللي راه مختطفها هذا النظام غير الشرعي. بالتالي هو يستفاد، هو هذا الصراع مع المغرب وهذه المتاجره بملف المغرب من الاسباب اللي خلاته يبقى في الحكم. لولا استغلاله لهذا الملف والمتاجره به. النظام هذا يحوس انه دائما يفرض الوصايه على هذا الشعب، ومن الاساليب اللي يستعملها
تكريس العداء مع المغرب لكي يضعه في خانة أن الجزائر دائما راها في خطر. بالمقابل في المغرب البلد راه يفكر كيفاش ينمي الاقتصاد نتاعه وكيفاش يعزز الارتباط نتاعه سواء على مستوى علاقاته مع الجنوب أو علاقاته مع الشمال، وحاول كثيرا باش يساهم في بناء اتحاد مغاربي. وانا هذا تكرس عندما المغرب في بداية السبعينات تنازل على أراضيه وبنى ووقع اتفاقية حدود من أجل بناء علاقات مع الجزائر. لكن هذا النظام للأسف تنكر لما وقع عليه وتنكر المعاهدات، وأدخلنا في دوامة رانا نعاني منها منذ تقريبا 46 سنة. والمشكل هذا نتاع الهيمنة والسيطرة هو مشكل تاع عقدة، لأن هذا النظام الحاكم وكان يأمن بالاتحاد المغاربي ما كانش يشوف المغرب على أنه منافس له في المنطقة، كان يشوف على أن المغرب بلد متكامل معه. وفي الثمانينات وانا هذه شهاده نتاع شخصيه سياسيه مغربيه تلاقيت معها، وكان احد المبعوثين نتاع جلاله الملك الحسن الثاني رحمه الله انذاك الى الجزائر، وين كانت كاينه واحد المفاوضات بخصوص اعاده العلاقات. الرجل ذهب في مهمه لاقناع النظام انذاك بان المغرب ليس له هدف للهيمنه او الزعامة في المنطقة. وهذا في ذاك الوقت القائمون على الحكم تجاوبوا وكانوا هذا هو المعني اللي كان تكلم وكان حضر وكان أقنع اللي كانوا مسؤولين آنذاك في الجزائر، واللي عبر هذيك الزيارة وقعت انفراجات، فتحت الحدود وتم إعادة العلاقات بعد سنة. المشكل تاع الهيمنة كان هاجس نتاع النظام منذ عقود، وفي ذاك الوقت كانت الجزائر تشكل مكان كانت تدعم الحركات التحررية خصوصا في إفريقيا. ما نعيشه في السنوات الأخيرة هو أن المغرب تحول إلى قوة صاعدة ونجح على مستوى علاقاته مع العمق الإفريقي. النظام الجزائري عندنا هذا الأمر أزعجه كثيرا. والتقرير الألماني اللي اصدر في هذه السنة أكد على أن المغرب السياسة نتاعها الإفريقية اللي ما تمتدش إلى سنوات قليلة، بس عندها أكثر من 35 سنة. يعني من حيث أمر الحسن الثاني رحمه الله بناء معهد استراتيجي للعلاقات مع الدول الإفريقية كما ذكر التقرير الألماني. لقاوا أرواحهم باللي راهم متأخرين كثير بالنسبة للمغرب. الآن ما نعيشه هو أن هذا النظام راه يحاول يستدر هذاك التأخر اللي وقع له، واللي ما عرفش كيفاش ينمي علاقاته، ما عرفش كيفاش يطور اقتصاده، والمغرب متفوق عليه وراه يحس باللي ان المغرب هو اللي راه مهيمن وهو اللي راه مسيطر. علاش راه يدير هذه السياسه؟ باش يكسر المغرب، يكبح جماحه على المستوى الاقتصادي ويستعيد هذيك الزعامه اللي بالنسبه ليه تخليه هو القوه الاقليميه الاولى في المنطقه. رغم ان هذا النظام الظروف والامكانيات اللي توفرت له ما توفرتش للمغرب. يعني كي نقولوا على بلد نفطي وبلد من اكبر يعني 7 دولة عندها احتياطي غاز في العالم وما عرفش يستغل هذه الامور باش يبني اولا الاقتصاد وباش يبني علاقات قويه وباش يتوغل يعني في الدول الافريقيه، هذا راجع ماهوش للمغرب بل راجع لسياسته اللي يسيطر عليها العسكر. لان المشكل نتاع الجزائر بالاساس واش هو عسكره الدوله هي اللي راها مانعه باش الجزائر تكون كما المغرب عندها اقتصاد مهيكل وتعرف كيفاش تستغل الثروات نتاعها وتعرف كيفاش توظف الامكانيات نتاعها باش تتحول الى قوه. احنا في الجزائر لي ديرنيير زاني هادو تاع بوتفليقه، الحكم تاع بوتفليقه، جي رماركي حاجه. كنا انا واحد من الناس نتبع لي زيفينمون ونقرا الجورنال كلشي. دائما دائما كانت كاينه حاجه في لابريس يقول لك فوالا الجزائر elle va faire un tel projet avec telle entreprise ومنا un projet stratégique وكذا وكذا. انا هنا في الغربه نفرح الجزائر غادي نصاي بيان حاجه فور ويا وغادي وشتان في بليزيور دومين، ماشي غير دومين واحد، لا وبليزيور فوا صرات.
الناس تفرح سي بيون الجزائر غادي نسينيو، غادي صاير انا نيغوسياسيون من 3 موا 4 موا لا بريس اللي كانت تهضر على هذاك لو دومين تسكت بلاك اوت، ما نزيدو نسمعوا والو، حتى وين نسمعوها من بعد نسمعوها عند نو فوازان من جهه الملهيه باللي نو فوازان ايزون سينيو لو كونطرا اللي كنا حنا باغيين نسينيوه في الديبي، هما سينيوه اي لا بلوبار دو طون افيك دي زافونتاج خير من تاعنا. بوان دانتيروغاسيون. علاش؟ هادي واحد يقول لي واه كانت كاينه لا كوربسيون وبالك تاعنا دومونداو لا كوربسيون وكذا، حنا الاخرين ثاني عندهم لا كوربسيون لي بارتو كاع في التير مود كاينه لا كوربسيون، ماشي لا كوربسيون كاينه حاجه اخرى، كيفاش و بليزيور بروجي. وما غاديش نعد لي بروجي باسكو سادي سي الناس يعرفوا صحاب اللي راهم في الدومين راهم عارفين، كاين واحد 3 ولا 4 بروجي كبار تاع الصح كيما نقولوا حنايا فاتونا على نيوفنا تبارك وتعالى راحت ملهي جوارينك سنياو. انا قعدنا حالين نفهمنا ودروك يجي ان اوفيسيال يهضر لك يقول لك اودي راني نقول ما تهدرش اسكت. حتى مين تسنيي 3 سنين والاخر تاع الروسي سني وتصادير كيما قال لك بالكاشي الاحمر وتشمعها تماك عيط لي جورناليست تماك. علاش عليك لا بريسيبيتاسيون؟ علاش راك مقلق؟ باسكو هذا البروجي اللي هضرت عليه لربما من هادي شي 2 موا نسمعوا بهم مليان بداو يقول لك راهم بداو يخدموا فيه، بداو يخدموا الفاكسان مليح. ايوا حنا اش نديروا الفاكسان تاع بوناتيرو جاب لكم الفاكسان فيه، الفاكسان خرجه من جيبه، بوناتيرو فاكسان خرجه من جيبه حطها لكم في الطابله ودار لا بريسيون في لي ريزو سوسيو والاخر وكاع واحد لا كاتيجوري تاع واحد لي زالجيريان هذوك الخروط وقاعدين يتباكوا ومنو راهم حقروه باسكو جزائري وما استقبلهاش المينيستر وقعدوا يبكوا واش خبر باسكو جزائري وباسكو محقرتوه وباسكو يهضر غير العربيه وباسكو ماشي فرونسيزون وباسكو هادي وماشي هكاك وداروا لا بريسيون وهكاك واستقبلها المينيستر. قرعه منا تاع عقده حطها لهم في الطابله، عقده شربوا قهويه، هذا هو الفاكسان. دونك هذا الخلل اللي راه كاين في لا كومونيكاسيون ماذا بك الناس اللي راهم في الاخر ريقلوا روحكم، هذا ما نقولوا ريقلوا روحكم باسكو الناس راها تقرا وراها تشوف ما جاتش هنا في الدول ما جو ما في الجزائر وكاين هذه ليسونسيال بارتو ان اجون سامبل ان اجون دو نيتواياج سامبل من يكون يعيطوا له شركه يخدم معاهم وانت تسقسي تقول له يا هضره هو غير قالوا له رونديفو كاع يقول لك ما نجيبش نقول لك حتى نسني حتى من نسني الكونطرا من يكون عندي الكونطرا مسني عاد نقول لك. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة الريد نت. لا تنسى الاشتراك والإعجاب بالفيديو ليصلك جديدا.